هنا هذه الدولمه، وهادشي اللي كتشوفوا ملاوح في الارض كل. اهلا وسهلا كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، الامور ديالكم مزيانه. لقاكم فيديو ديالي باحسن الاحوال. ايوا كبيدات، غادي تسمعوا الصوت ديالي مبدل، مشى ليا الصوت اليوم في الصباح. يومين هذه كنحس براسي مريضه، عظامي كلهم كيضروني، صدري من هنايا ومن الظهر ديالي كنحس به كيضرني. البارح جهد عليا داكشي، ضرني الراس، بقيت شاده الفراش نهار كامل. اليوم في الصباح الحلق ديالي كيحرقني ومشى ليا الصوت كما كتشوفوا. المهم ما عرفتش، ما عمري ما شي واحد بالصيف كيمرض حتى ليا انا، ولكن حنا ما عندنا لا صيف لا والو. ها انتم راه الجو بارد، الصباط، الشتاء الصباح، البارح بالليل، ما كاينش حس الصيف كاع. ما عرفت شنو هادشي. المهم مرة مرة كيطرى ليا بحال هكا، ولكن عرفتي واحد الالم في الحلق ما نقول لكمش كيحرقني. خديت الدواء داكشي، ولكن مازال ضروري واحد 3 ايام بحال هكاك. هادشي اللي كاين، الحمد لله الحمد لله. المهم اش بغيت نقول لكم، اليوم نهار ديال عاشوراء، ما كاين لا اجواء لا والو، ولكن ان شاء الله اولا نخلق الاجواء هكاك من والو. المهم انا دابا غادا نمشي نجيب رازين من المدرسة، غادا نجيب رازين من المدرسة وغنرجع ان شاء الله. ما عرفتش، المهم الا قديت كنحس براسي فيا السخفه قسما بالله، الا قديت غادي ندير شي كيكة هكا ونجلسوا انا والبنات، نلبسهم شي حاجة هكا، المهم باش يعرفوا هكا التقاليد ديالنا. وما قديتش غادي نقول اخواني جيب شي كيكة معاه وصافي، نجلسوا مع العصير مناضه شي حاجة بحال هكا ونخلقوا الاجواء. هادشي اللي كاين. رازين ما بقى ليها والو، وشوفوا واخا مريضه قسما بالله من الصباح اختكم واحله في الكوزينة، بقى لينا والو ان شاء الله، باقا 3 ايام بالضبط. خاصني نخوي كلشي، خاصني نخوي الكوزينة. بحالاش خليها خليها. قلت لكم خاصني نخوي الكوزينة، حيت الكوزينة هي اللي باقي فيها القراعي ديال القطاني، ديال كاع داكشي اللي كنستعمل، ديال العطريه، ديال كلشي. ما قديتش نخويها في الاول حقاش داكشي كنستعملو يوميا، ولكن دابا كما قلت لكم باقا لنا 3 ايام. من هنا 3 ايام ان شاء الله غادي يجي داك الفان الكبير باش يهز داكشي الكبير في الدار. ولكن عوالي ان شاء الله غدا بعد غدا غادي نصافي، خصني نكون خويت كاع داكشي اللي بقى منو، داكشي ديال الكوزينة، منو دوك الحوايج اللي كنت خليت ديال الصيف اللي كنلبسو، منو كلشي داكشي الصغير. وعرفتي تصوروا داكشي اللي باقي دابا جاني اصعب على داكشي اللي كنا دينا. المهم قلت لكم مريضه، ومع ذلك الصباح كامل وانا وحده في الكوزينة. غادي نرجع غادي نوريكم كنديطاي كاع داكشي اللي عندي في الكوزينة ديال داكشي ديال ال grocery. لقيت بزاف الحاجات شارياهم وحطاهم في بلاكار، بقاو تتبيريماهم ما تستعملناهمش كاع. ايوا شنقول لكم، داكشي مازال ما جمعتوش في الزبل حاشاكم. غنرجع غنوريكم الروينه ديالي كيفاش دايرة. ما طيبتش وما غنطيبش، ما صراحة ما عنديش الوقت وما عنديش كيفاش وما عنديش الوقت صافي. هادشي اللي كاين، ما بقى والو، ما بقى قد ما فات لي صعيب راه داز. يلاه دخلت دابا فاش كنت في المدرسة تلاقيت مع ديك الايرانية صاحبتي اللي قلت لكم، ماين صاحب رازين في المدرسة. قالت لي ça va بخير، هذه معنا هي اللي كتفرج فيا في القناة، سايرة عندها قناة في يوتيوب. قالت لي مالكي؟ قالت لي قتلتي راسك وهادي، وشافتني هي مباشرة. قالت لي باينة عليك تماره. قلت لها الهلا يوريك تاع داكشي اللي كنصور، وبصح نيت تاع داكشي اللي كنصور غير تقريبا واحد 10% من التماره اللي كنضرب. راه بزاف الحاجات ما صورتهمش. علاش؟ حيت بعض المرات كنكون مزروبه، حيت التصوير خصك. خصكي تقلبي على داك سميتو stand ديال التليفون، صوري هادي بشحال من لقطات كنقطعهم، بزاف بزاف بزاف. يعني داكشي اللي كنصور غير 10% من داكشي اللي كندير. قلت لها لا يوريك. قالت لي لا لا، راه باينة فيك. قالت لي واش ما كاينش شي سفر واش هادي؟ قلت لها لا، قلت لها الساعة هادي ما كاين لا سفر لا شي حاجه. قلت لها وانتي؟ قالت لي حنايا كنساينو غير تسالى المدرسة وغادي نمشيو لايران. وقلت لها اختي سعداتكم. المهم حنايا ما كاين لا وقت لا حتى شي حاجة والسفر صافي. قالت لي مسكينه، الله يعمرها دار، قالت لي ولا زعما احتاجيتيني في شي حاجة نعاونك فيها، بغيتي شي نهار تخلي عندي البنات، اي حاجة مرحبا والف مرحبا. قلت لها ربي يخليك، الله يخطيك، شكرا بزاف، ولكن راه صافي، راه حنا تقريبا نقولي راه سالينا. المهم no رازين no، يلا عاد دابا كليتي ice cream و stop، لا صافي. قلت لكم غادي ندور لكم نوريكم فضيحه، روينه، سميوها كما بغيتو تسميوها. المهم كوزينه مقلوب. المهم هاد السكن هادو اللي كتشوفوا هما جوج ديال السكن. خويت هاد البلاكار اللي كتشوفوا هنايا كله، خويتو الفوق والتحت وكلشي عمرت وخويت بلاكارات اخرين لهيه. المهم خويت البلاكارات كاملين اللي عندي فيهم هادشي اللي كتشوفوا، هادشي اللي باقي مزيان، اللي باقي la date ديالو مزيانه وكلشي، عمرتهم في هاد جوج سيكان، les pâtes، المهم كاع داكشي اللي عندي ديال القطاني وهذا. وهادشي اللي كتشوفوا ملاوح في الارض كله سالا ليه التاريخ، كله خصو يطرمى. كاع هادشي اللي كتشوفوا كله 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 كله. عاد الفوق بلا ما نهضروا على الفوق، هانتوما هادشي كلشي. ايوا دابا خاصني نخرج هادو من هنايا من الكوزينة وخاصني نجمع هادشي باش يلا يلا نقدروا نتمشاو، sinon راه كنقزوا عاد باش نقدروا نتمشاو. الصراحة الرحيل صعيب. في الاول فاش كتكوني ساكنة كيبان لك كلشي مرتب، كلشي مستف في بلاصتو، تيبان لك داكشي قليل عادي. ولكن فاش بدينا كنجبدو بلاكارات ونجبدو الخزنات والحوايج وداكشي وبدينا كنرحلو، راه ما يمكنش، داكشي كيبان كتير. ونفعوني هادوك السكن ديال الشمال، دوك الكبارين، الصراحة نفعوني واعرين. شرينا هادوك، شرينا منهم 10 وشرينا 10 ديال الكراطن. المهم ما داوش على صوتي، راه زاد تبدل. دابا كندير لكم المونتاج راه الغد ليه. قلت لكم كبيدات، الصراحة كينفعوا في الرحيل دوك الصيكان. وشرينا حتى الكراطن، الكراطن جاو هكاك مبسطين، خصنا عاد نقادوهم بالسكوتش. وفاش كنديروهم بالسكوتش كي السكوتش ما صحيحش، الا درتي فيهم شي حاجة ثقيلة كيتحلوا، وكنخاف ندير فيهم المواعن. Alors فضلت ندير المواعن في دوك الصيكان ديال الشمال ونهزوهم، نهزوهم جوج الناس من هاد الجهة ومن هاد الجهه، على انه نديرهم في الكرتونه، والكرتونه risqué، حقاش الا ما درتيش يديك من التحت ممكن تحل في اي وقيته. كراطن والله الا باقيين دابا في الجرده، ما استعملناهمش، تقريبا استعملنا شي جوج كراطن ولا ثلاثه. ولكن هادوك ديال الشمال كنخويهم وكنعاود عاوتاني نجيبهم نعمرهم، زوينين وصحاحين وكيهزوا، الصراحة واعرين. المهم كبيدات، ال plan اللي كنت قلت لكم كله تقلب، ما بقات حتى شي حاجه، ما درت لا كيكه، ما احتفلنا ما والو. عيطت لي صاحبتي قالت لي اجي قريبه، غدا تشوف والديها، وقالت لي اجي، كانت شحال عرضتنا للظلمه وحملات وصافي. وقلت ليها انا واخا زعما الوحم وهذا، قالت لي زعما اجي، وكانت كتعرضنا والو، كنقول لها لا لا هادي. المهم باركت ليها غير في التليفون، وكاين ما تلاقيتهاش، راكم عارفين اختكم مشغوله. وكل مرة كتقول، كل week-end كتعيط ليا كتقول لي اجي وراه غندير الدولمه، كنقول لها لا صافي خليك، راني كنعرف المراة كتكون حامله في الشهور الاولى كتكون ما قاداش تديها حتى في راسها والو. دابا فاش قربوا يمشيو قالت لي شوفي، قالت لي ضروري اليوم عاشوراء وزيد عليها غاديين وزيد عليها قال لك موعدانا بالظلمه. قلت لها وا غنساي، حيت ما عرفتش هما لو وعدوك بشي حاجة خصهم يديروها بقطع الراس وصافي. وصافي قلت لها صافي نجيو ندوزو واحد النهار مجموعين، نحتفلوا مجموعين وصافي. وما كون ما جاتش هاد العراضه هادي. كون ما كنت غنحتفل ما غندير لا عاشوره لا والو. غير شوفوا غير الكوزينه، راه مشيت راه ما كملتهاش. صافي فاش وصلت الوقيته اللي خصنا نمشيو فيها مشيت، صافي بدلت عليا وقديت وداكشي ومشينا شدينا الطريق. هادشي اللي كاين كبيدات، راه كنهضر معاكم والله حتى كنحسب الاحبال الصوتي ديالي كضرني، ما خليت ما درت، زيت البلديه، الحامض مع السكر، الليمون، كلشي جربته ومازال. لقيتونا دابا غاديين، هانتوما اختي لبست المخوار، هانتوما اي شخوان نقول السلام. سلام بنات. عرفتو كنا في الدار الموت ديال الضحك، جا جايب معاه الورد والشكلاط. قلت ليه مين جاك هادشي؟ جايب واحد الكارطه فيها happy birthday هادي جاتو مع طلع هو عيد الميلاد ديالو. المهم كان فاش كنا مدابزين انا وياه داك النهار اللي كنا مدابزين انا وياه، الغد ليه كان عيد الميلاد ديالو. كان عيد الميلاد ديالو، كنت انا معصبة ما خديت ليه والو. جا عندي الصباح قال لي ورا العيد الميلاد ديالك، قلت ليه في اخباري عيد الميلاد ديالك. قلت ليه ما تستاهلش، ما تستاهل والو. كيضحك. قلت ليه ما تستاهل والو، كنت صافي انا طالع لي الدم هكا، كنت واصله. اصلا بسيمانه قبل كنت شريت ليه جوج تيشيرتات وسروال، قلت ليه هادو cadeau من عندي صافي. ومن بعد ملي صافي تصالحنا قلت ليه شوف هذاك ال cadeau اللي كنت شريت لك حسبو بحال هاد العيد ميلاد. قال لي علاش؟ قال لي ما قلتيش لي لا عيد ميلاد سعيد، ما شريتيش غير الورد غير كارطه غير شي حاجة. قلت ليه كنت مقلقة. قال لي ومن دابا غادي نقول لك في العيد ميلاد الجاي ديالك غنكون حتى انا مقلق. What you told me? I will fight with you that day. One week before I will fight with you. قال لي المهم وديريها في بالك العيد ميلاد الجاي ديالك غنكون حتى انا مقلق. سالينا، قلت ليه ماشي مشكل صافي هاني. هما كيعيطوا لينا داك فينكم. 2 دقائق كلميني. يلا bye. قال لي شيخ 2 دقة هي 2 دقائق نكونوا تماك. صافي هادشي اللي كاين. عرفتو كندير مجهود باش نهضر حق الصوت ديالي، الحلقة ديالي واكله والله حتى واكله. ايوا حنا اختي وصلنا دابا هنا دايرة الظلمة. عرفتو انا مشى مع شي وقع ليا بحال الخي دابا ما كندوقش وما كنشمش. النهار اللي غناكل الظلمة ما كندوق ما كنشمش. اخوان بدا صافي السيد بدا قبل الناس. اخوان تسنى ويلي. ولا ولا لا لا. Dabina kapakat di balok. يلا دابا لقيتوني كنعاونها. صايبت هادشي، درت جوج من كل طبسيل، الزريعه درت 3 صافي. اتاي ها هو اتاي واجد. دابا خصنا نحطو السفرة. المهم حنا جالسين دابا، يلاه جاو الضياف، راه غندخل نسلم ضيافهم ما كنعرفهمش. الله يا ربي.